هو مش هو لوحده اللي بيحط مبررات للخيانه، كمان هو شايف ان المجتمع داعم ليه، وشايف ان المجتمع بيحط له مبررات ان انت لو خنت تبقى هي كانت مشغوله مع الاطفال، لو خنت هي كانت في المطبخ، لو خنت هي كانت في الشغل. طب ليه بقى المجتمع اللي بيحط مبررات للراجل ما بيحطش مبررات لا، الست لو اتخانت لازم ننفصل عنها، ضروري ننفصل عنها، ما ينفعش نديها فرصه ثانيه. انا بيبقى عندي يعني عندي وجهه نظر كده، اللي هو انت شايف ان هي مش مناسبه ليك او مش هي الست اللي هتكون مناسبه ليك. كنت فين من ايام الخطوبه ان انت ما تكملش العلاقه دي وتنهيها؟ هتقول ماشي اصلها بعد الجواز كل حاجه بتتغير، العلاقه نفسها كلها شكلها كامل بيتغير. ايام الخطوبه ما بنشوفش بعض كتير، لكن الجواز مقفول علينا باب واحد، الشكل بيتغير، كل حاجه بتتغير، فانا مش قادر ان انا اكمل معاها. لو انت شايف ان انت مش قادر تكمل معاها وشايف ان خلاص هي دي نهايه العلاقه، انت ممكن عندك حلين تعملهم. الحل الاولاني ان انت تكون راجل بجد وتقول لها انا قررت ان انا اتجوز، بس بشرط ان انت تحقق اهم شرط في الجواز، وايه هو؟ انها تكون موافقه وانها تكون عارفه. بس لازم لو هي موافقه وعارفه اتفضل اعمل ده، يا اما وغادرهن بالمعروف. لازم يا روان يعرف ان هو عشان يتجوز زوجه تانية هي مش بس لازم تكون موافقه، هي كمان لو رفضت، هي الرفض بتاعها مش حرام ان هي ترفض، من حقها، من حقي ان انا ارفض، والشرع كمان مديني الحق ان انا ارفض. لازم لو هتتجوز زوجه تانية وهي وافقت لازم يكون عادل بين الاثنين، مش علشان دي الجديده فانا هفضل دايما مع الجديده بالزبط. والقديمه موجوده علشان تربي الاولاد وبس. هي مش بس كده اصلا ان تكون في سبب يخليك تتجوز عليها مثلا. يعني هو انا مش اللي هو انا زهقان منك فانا هصحى بكره اتجوز. لا، ربنا اكيد ما فيش منطق بيقول كده. المشكله كمان انك تيجي تسال الراجل اللي خان او الست اللي خانت انت ليه خنتي او انت ليه خنت، فبكل بساطه بيقول لك انا عندي احتياجات غير ملباه. طيب لما انت عندك احتياجات غير ملباه ليه ما اتكلمتش مع زوجتك في الموضوع ده؟ ان انا يا زوجتي انا